Bonjour mes amis les élèves, aujourd'hui nous avons expliqué la situation de passage. أسعد الله صباحكم ومرحبا بكم من جديد. اليوم غنحاولوا نشرح لكم لا سيتياسيون دو باساج اللي لا ماجوريتي ولا الاغلبيه ديال التلاميذ ما كيعرفوش يعني يخرجوا ولا يتعاملوا مع هذا السؤال، و توجور 100% كيتحط في ليكزامان ريجيونيل. على بركة الله نبداو. يعني نتفقوا على واحد القضية، يعني هاد لي سيتياسيون دو باساج il existe trois types pour répondre. يعني هذا سيتياسيون دو باساج عندها ثلاثة د الانواع. يعني السؤال ديال سيتياسيون دو باساج كيطرح على ثلاثة د الاشكال ولا ثلاثة د الانواع. النوع الاول عنده طريقة ديال الاجابة ديالو خاصة، والثاني خاصة، والثالثة الطريقة ديالو الخاصة. على بركة الله نبداو بلو بروميي تيب. يعني النوع الاول كيقول لك في السؤال سيتي لو باساج بارابور ا سو كي بريسيدي. يعني كيقول لك ولا كيطرح على هذا الشكل. المهم لا ميم سون سيتي لو باساج بارابور او فينيمون بريسيدون. يعني في هذا السؤال يعني كيقول لك دير لي لي فينيمون بريسيدون، ها هما لي فينيمون بريسيدون بليس لي فينيمون دوني دون لو تيكست. يعني قال لك دير لي يعني الحدث اللي قبل، المهم الحدث اللي قبل وزيد عليها الحدث اللي كاين في داك التكست اللي عطا ليك. المهم غنشوفوا واحد ليكزومبل. غناخدو يعني شابيتر 4 في لا بواط ميرفي. المهم غناخدو واحد ليكزومبل. الا قال لك سيتي لو باساج بارابور ا سو كو بريسيدي، يعني هذا ليكزومبل يعني غدير ليه الحدث اللي قبل. المهم هنا درنا شابيتر 4، يعني عطاونا في التكست شابيتر 4. هذا غير باغ اكزومبل غناخدوه بعين الاعتبار كمثال. غدير ليه الحدث اللي قبل يعني شابيتر 3، الحدث اللي طرا في شابيتر 3 وزيد ليه عليها شابيتر 4، يعني هذاك اللي عطاك في التكست. غدير دون لو باساج بريسيدي فاطمة بزوية شوتي اللومبا ا بترول اي لا ديسباريسيون دو زينب دون لا فول. يعني فاطمة بزوية شرات واحد لا لومب البترول والحد يعني وتوضرات ليه يعني بنتو زينب في واحد لافول ولا ديال واحد الجماعة ديال الناس. هذا بالنسبة للحدث اللي طرا في شابتر 3. من بعد دير بوان ودير دون سو باساج لالا عائشة غوسوا لا فيزيتي دو لالا زبيدة. يعني لالا عائشة يعني الزيارة ديالها عند لالا زبيدة. هذا بالنسبة للتيب الأول، يعني النوع الأول. غدير ليه الحدث اللي قبل ايفينيمون بريسيدون وتزيد عليه الحدث اللي كان في التكست اللي عطا ليه. دابا غننتقلوا لو دوزيام تيب، يعني النوع الثاني. كيقول لك في السؤال سواء ليكزامان ولا ليفالياسيون سيتو لو باساج دون لوفر ولا سيتو لو باساج بارابور ا لوفر. هنا كيقول لك دير لي سيتي لوفر دون لو باساج اي اكستري بليس ليفينيمون دوني دون لو تيكست. يعني كيقول لك دير لي واحد ديفينيسيون ولا واحد التعريف ديال الروايه، يعني اللي واخدين فيه داك شابيتر ولا المهم داك النص اللي كيعطيوكم في ليكزامان، وزيد عليه الحدث لا ليفينيمون اللي كاين في داك التكست اللي عطاو ليكم. المهم غدير واحد ديفينيسيون يعني التعريف ديال الروايه. باغ اكزومبل غناخدو لا بواط ميرفي وناخدو عاوتاني في ليكزومبل شابيتر 4. غناخدو هذا شابيتر 4 بعين الاعتبار كمثال باش نحاولو نشرحو به جميع هاد لي تيب. يعني ناخدو هاد ليكزومبل، يعني الا قالك سيتي لو باساج بارابور ا لوفو. المهم غنديرو التعريف الاول. il s'agit d'un extrait du roman autobiographique La boîte à merveilles de l'écrivain maghrébin Ahmed Sfrioui publié en 1954. هذا التعريف، يعني التعريف هذا خص دير الاول. الا قال لك بارابور لوفر من بعد دير دون سو باساج Lala Aïcha reçoit la visite de Lala Zoubida, puis il lui raconte les problèmes de son mari qui était escroqué par son associé Abdelkader. يعني غدير ليه في الاول درنا التعريف، يعني حد هنايا حد بيبلي اون 1954. من بعد غدير ليه الحدث اللي كاين في داك شابيتر اللي عطا ليه، يعني شابيتر 4. حنا خدينا شابيتر 4. غدير ليه الحدث اللي كاين في شابيتر 4. وهنا صافي كنتمنى تكون هذه الفقره واضحه. بالنسبه يعني لا تخوازيام تيب، يعني كيقول لك يعني النوع الثالث كيقول لك سيتي لو باساج صافي وكيحبس كيعطيك غير هاد السؤال سيتي لو باساج. اش كدير في هذا يعني في هذا النوع ديال السؤال؟ كدير ليه سيتي لوفر دون لو باساج اي اكستري بليس لي ايفينمون بريسيدون بليس لي ايفينمون دون يعني اللي كيتعطاو لي في التكست دون لو تكست.
يعني كيقول لك هنا يعني الا عقدوا معايا في لي تيب، يعني هنا كتجمع فيه لي تيب الاول زائد لو تيب الثالث او يعني عفوا لو تيب الاول و لو تيب الثاني باش يعطيولك لو تيب الثالث. يعني سيتي كيقول لك اعطيني واحد ديفينيسيون ديال لو رومان اللي واخدين فيه داك النص، زيد عليها ليفينيمون بريسيدون يعني الاحداث السابقه، وزيد عليها ليفينيمون دوني دون سيتي يعني الفكره العامه ولا الحدث اللي كان في داك التكست اللي عطاو لكم. غناخدو باغ اكزومبل شابتر 4، حنا باقيين في شابتر 4. بالنسبه للمثال ولا ليكزومبل، الا قال لك سيتي لو باساج، غناخدو شابتر 4 غدير ليه في الاول التعريف ديال الروايه، حنا في لا بواط ا ميرفي. شابتر 4 غتقول ليه il s'agit d'un extrait du roman autobiographique La boîte à merveilles de l'écrivain maghrébin Ahmed Sfraoui publié en 1954. وغادي ليه دون لو باساج بريسيدون يعني في الحدث اللي قبل، يعني شابتر 3. ما دير ليه هنايا شابتر 3 ولا بليس، هذا غير اختصر، تما خصك دير الحدث كما درنا في لي تيب اخرين. غدير ليه الحدث بريسيدون يعني الحدث اللي قبل من شابتر 4. من بعد دير بريس بوي دون سو باساج اون يعني في شابتر 4 هذا اللي كندرسو دابا، غدير ليه داك الحدث ديال شابتر 4. وهنا باش يجي هو هذاك يعني سيتياسيون سيتي لو باساج كيطلب غير لي تيب الى عقلتو لي تيب ان ولي تيب دو، كيعطيك لي تيب 3 يعني كتجمعهم بجوج وكيعطيوك يعني لي تيب 3. المهم كنتمنى تكون هاد الفقره واضحه ويكون هاد الدرس واضح، ما تنساو تبارطاجيوه مع الاخرين. وهذا الشيء كيتحط في الامتحان وكتكون الماكسيموم ديال النقاط كتكون 3 بوين ولا 2، المهم على حساب كل اكزامان ولا ليفالياسيون. كنتمنى تكون هاد يعني الفقره واضحه. بون كوراج.